انستغرام تستنسخ تيك توك، هواوي تستنسخ اندرويد، وايضا ابل تتحد مع الكوريين للسيارة القادمة حقتهم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وحلقة جديدة من أخبار أول بأول بعد البلاوي والأشياء الكثيرة اللي صارت في مقارنة معالجات الألترا. بالفعل سويت الفيديو نزل على القناة وصار في كلام كثير من الناس يعجبوني انهم يتأكدوا من الامر التقني بعد رؤية الحقائق بنفسهم، وعارفين عني المصداقية بفضل رب العالمين. فالفكرة انه كثير من اللي شافوا الفيديو اكدوا انه نعم في تطور من سامسونج في معالج السناب دراجون، والبعض الى الحين ماسك الشكوك على الكوالكوم. وهنا لازم اكد واصرح انه المقارنة مستمرة والاختبارات مستمرة. فالفكرة انه بعد اسبوعين ثلاثة يصير مشاكل او يصير تحسن، هذا الامر اللي حنستمر وحنشوفه. وكالعادة هالحلقات هي الاساس في اعطائكم التحديثات. دائما خليكم مشتركين ومفعلين التنبيهات، ويعطيكم العافيه على كل لايك وكل اشتراك جاء في هذه القناه، خاصه مع التعب والاشياء الكثيره اللي قاعد يسويها كل الفريق هنا. اروح للاخبار وانستغرام، واكيد بيحاولوا يتابعوا تيك توك بخاصيه الستوري، وبيحطوا ميزه الستوري الطولي الفيرتيكال ستوري قادمه قريبا، والهدف انهم يقعدوا ينشروا ستوريات الناس بشكل مختلف، وبالتالي نفس الاسلوب اللي قدر من خلاله تيك توك يستحوذ على وقت مشاهده عالي من المشاهدين، حيبداوا يطبقوه انستغرام ويحاولوا يجيب وقت مشاهدة أكثر. فانستغرام يستحدث فيد طولي للستوريز نفس الفيد اللي موجود في تيك توك، والمقصود في الفيد انه يطلع لكم التيك-توكات وقاعدين بس تسحبوا طريقة سهلة ما بينهم وبس، وما يكون في نفس الاسلوب حق انستغرام. فيلا شيء كويس باذن واحد احد. انتقل الحين للبلاي ستيشن، ولو تكلمنا على من اهم الاجهزة اللي تصدر في العالم للترفيه اكيد هو البلاي ستيشن، وعدد النسخ اللي باعها في اخر 5 سنوات هي 4.5 مليون كونسول. يمكن الرقم هذا ما يكون كبير بالنسبة لكم، ولكن يعتبر شيء جدا مهم كإنجاز من شركة بلاي ستيشن. يظل عندهم عائق اللي موجود هذه السنة والسنة الماضية بكمية الإنتاج القليلة لأجهزة البلاي ستيشن، وما زالت كثير من الدول منها المملكة العربية السعودية تجيها الأجهزة بالقطارة. وأنصحكم دائما أنكم تروحوا لمواقع رسمية تسووا البري بوكينج، الحجز المسبق، وبالتالي تحصلوا على النسخ. سويتها أكثر من مرة ودائما نجحت، أموري طيبة، فاحرصوا على إيجاد النسخة الأفضل لكم الطلب المسبق لها، ولا تروحوا مع المغالاة في الأسعار في المواقع أو منصات البيع. للتوضيح، بلاي ستيشن تقول أنه خلال الفترة القادمة توعد أنها تعطي أجهزة أكثر أو بتنتج أجهزة أكثر وتحاول تعدل الأمور. من الاختبارات على هارموني، نظام هواوي واضح أنه شبه مطابق للأندرويد 10. فهل معقولة هواوي قاعدة تبني نظام مبني من نفس الأندرويد وواجهته؟ الشيء السلبي أنه بنوا عليه، ولكن الشيء الإيجابي تعود الناس على نفس النظام يمكن يخلي قابلية أكثر للتبني. ما دافع عن هواوي، بس هواوي بالفعل المفروض أنها سوت جهد أكثر من أنهم يجيبوا نظام يستنسخوه، والمفروض يجيبوا لنا شيء قريب للواقع بناء على أمر موجود في الساحة. أحيانا يعتبر شيء حسن، ولكن دائما أفضل الشركات العملاقة القوية تحاول تعطي النهج الخاص فيها وتستحق. كلام كثير. نسخة البيتا من iOS 14.5 صارت متاحة كببليك بيتا وكديفلوبرز بيتا. أنصح دائما الناس أنهم ما يحملوا نسخ المطورين إلا إذا بالفعل عندهم الخبرة المسبقة، لأنه يمكن خصائص تيجي وتطبق وخصائص لا تنضج وما تطلع بالنسخة النهائية. متوقع أصلا النسخة النهائية تيجي في شهر فبراير، فالموضوع مو بعيد. أضيفوا إلى ذلك عندنا شيء مرة رايق ومهم من ناحية نفس iOS 14.5، فك الأمان حق الآيفون باستخدام الساعة. فإذا عندكم الآيفون نفسه عليه فيس آي دي وانتوا لابسين الماسك ولكن لابسين الساعة اللي صار فيها توثيق، تقدروا تفكوا الجوال بدون الاعتماد على نفس الفيس اي دي، بدون ما تضطروا تشيلوا الماسك. وعلى فكرة ترى اللي يسوي ما هو بايفون داري، اوكي يقول مو ايفون، اوكي قبل ما تكتب في التعليقات مو ايفون داري، بس ما لقيت الايفون هنا جنبي. المهم اكمل، وانه في تطورات ايضا ايجابيه مع ال 14.5 بتيجي تحسين من ناحيه الاتصالات والاداء حقات البلوتوث وامكانيات اضافيه. فان شاء الله اسوي لكم باقه الامكانيات هذه فيديوهات قادمه باذن واحد. فيديوهات كثيره رايقه طلعت هذا الاسبوع، من اجملها كميه الاختصارات اللي طلعت على الاس 21 وواجهه ال1 يو اي باصداراتها المختلفه. لو ودكم نسوي فيديو ثاني من نفس هذا النوع قولوا لي بس، وانا ان شاء الله تمام بكم الامر. ابد اعطوني في التعليقات وبيجيكم فيديو اختصارات. ولكن أي الأهم من الأجهزة التالية يحصل على فيديو اختصارات؟ هواوي ميت أو الآيفون والإصداراته الكاملة، أو نتكلم على جهاز شاومي والواجهة التشغيلية حقته.
رقم 13 قد يكون رقم شؤم في بعض الدول، وأيضا رقم غير حسن في بعض الدول الأخرى. بالنسبة لنا رقم عادي، هنا رقم 13 الله أكبر. فيمكن شركة أبل تأخذ بعين الاعتبار بعض النظريات حول الرقم، زي رقم 4 بشرق آسيا، وفي بعض الولايات في الولايات المتحدة الأمريكية ما يحطوا 13 حتى في الأسانسيرات. تلاقي الأسانسير اللي في إتر نفسه ما في رقم 13 كدور، ينسفوه بالكامل. ابحثوا عن الموضوع، موضوع غريب ومن سنوات. فالفكرة إنه هذا الأمر متبع في بعض الدول. سبق ومرت عليه شركة نوكيا وشركة سامسونج، يجي إصدار 13 أو 7 أو 4. هالأرقام المحددة اللي بالنسبة لنا 7 رقم مرة ممتاز، يطمروا الأرقام، يقولوا لا، على أساس أنه ما ندخل في شكل أو تتأثر مبيعاتنا فقط لسبب رقم. فيمكن الآيفون القادم ما يكون 13، يكون 12 اس، أو حتى يطمروا كل ال 13 ويوصلوا لل 14 ويلاقوا إنجاز أكثر هم قاعدين يركضوا وراء أرقام. ولكن هذه نظرية بتنطبق من خلال شركة أبل وإصداراتها القادمة. هم طمروا 9 بالفعل، ما في شيء اسمه 9 على نفس النظريات في بعض الدول رقم 9. وأضيفوا إلى ذلك يمكن أسهل شركة الحين تبغوا تعرفوا جوالاتها سامسونج. ليش؟ إصدارات السنة هذه 21 عام 2021، فأمورنا طيبة ومرة سهلة. أما غير كذا الإصدارات صايرة معقدة نوعا ما، بالذات لو شفنا أجهزة الريدمي، شاومي، الأوبو، عام تلاقي الاسم كذا، اسم كذا نفس الاسم. إيه شو اسمه، شاومي مي 10 تي 5G، مي 10 تي شاومي مي 10 تي. رئيس قسم الشخصيات حقت بورشا ينتقل إلى شركة أبل. واضح أنه أبل جديين جدا في مشروع سيارتهم القادمة، ووظفوا خبرات عريقة. فلما نتكلم على خبرة زي اللي تم توظيفها وكانت تشتغل في بورشا، أكيد أبل قاعدة تحاول تجيب شيء متقدم موجه للرياضيين، فيه الستايل وفيه السعر العالي. بورشا فيه السعر العالي، وبالتأكيد يكون فيه مختلف التقنيات اللي تتبناها شركة أبل وطلع لنا في السيارة المتوقع تكون في عام 23 بإذن واحدة. وأمر مرتبط بالسيارة، هل سيارة لو طرحتها شركة أبل حيكون في طلبات مسبقة أو نقدر نقول prerequisites مطلوبة في نفس المنطقة أو الحي أو الشارع أو المدينة، أو قوانين مصرح لها لعمل هذه السيارات في دول غير الولايات المتحدة الأمريكية؟ أمر وارد بشكل كبير. ففي كثير من التقنيات موجودة في الوطن العربي، وبعض الدول الأوروبية لا تعمل على السيارات بحكم أنه تراخيصها لم تجاز في هذه الدول. فتلاقوا التحكم عن بعد في السيارات أمر غير ممكن في الإمارات وبعض الدول الأخرى، لأنه التراخيص حق شركات الاتصالات مع هذه التقنية لم تجاز بشكل كامل، وحرصا على الأمن والأمان في هذه الدول. فيمكن شركة أبل تطري تقنيات كثيرة في سيارتهم، وبعض هالتقنيات يمكن تخضع لنفس هالقوانين، فيصير ميزة التداول للمفاتيح عن بعد لا تعمل إلا في الدول اللي فيها هالتقنية أو اللي تدفعوا فيها الاشتراك. وخليني على موضوع السيارة حقت أبل، 3.6 مليار دولار المتوقع الاستثمار فيها ما بين أبل وكيا. يعني أول هيونداي كان ودهم هم يحصلوا على الكيكة الكبيرة، الحين يمكن كيا. حلو، ما هذه هي ما احمد قاعد يقاطع وانا اكل، زرتهم هم نفس المصنع نفس الشركه نفس كل شيء. فابدا الموضوع في كيا وفي هونداي هو نفس الامر. هونداي الام الاساس الكبيره، وكيا نفس الشركه اختها من بعيد، ساكنين مع بعض، امورهم مع بعض. واحده تقول انت الشقره وانت اللي شعرك اسود، تقول لحظه شعري اصلا اشقر ولكن صبغته مو زيك. فزي كذا المشاكل اللي قاعده تصير ما بين كيا وهيونداي، ودائما يكون في عندهم نقل من التقنيات من نسخه الى الثانيه. فالبريميوم هي هيونداي تنتقل التقنيات لكيا، وفي جدل كبير على أساس أنه الطريقة الأخرى من انتقال التقنيات. ولكن المهم أنه اتحاد أمريكي كوري لصناعة سيارة أمريكية، هذا أمر حسن، لأنه ما راحوا لوين؟ للصين. واضح أنه حرب اقتصادية قبل ما تكون منافسة تقنية. وبختم بخبر سيارات. واضح المستقبل حقنا حيكون بين مشاركة السيارات أو السيارات اللي تحمل تقنيات كثيرة. ففورد وجوجل وشراكتهم تمتد، والوصول لأول سيارة بنظام الأندرويد حتكون عام 2023. نعم، تحديث أندرويد حيجيك في السيارة نفسها، وحيكون في تناغم جدا كبير ما بين منظومة الجوال ومنظومة السيارة نفسها. عام 23 متوقع أنه فورد نفسها تبدأ تطلق السيارات، وتحت جناح فورد موجودة العلامة الرائدة حقتهم اللي هي لينكن. فلينكن وفورد هم نفسهم حيكون عندهم سيارات جوجل، هتطلع بمختلف الأنظمة
حتطلع بمختلف الخصائص، واكيد النظام حيكون موحد من جوجل. التقنيات قاعده تفرق بشكل جدا كبير يا جماعه، وقاعده تاثر في مجال عالمي. فكنا نشوف شركات التقنيه شيء ثانوي، الحين لقينا شركات التقنيه هي اليد العليا، والشركات الاخرى صارت تندرج تحتها. نهايه الحلقه وكل حلقه اتمنى يا رب العالمين الاخبار كانت خفيفه هذه المره عليكم ان شاء الله. الويكند رايق، عندنا هنا داخلين على موجه حجر وما حجر واشياء زي كذا، فالله ييسرها يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد.